هذا عراقي عراقي والله العظيم. شلون ما زين كذا؟ هذا اقول لك ياسر بعض ولك هذا مكتوب هنا بغداد. وين جوا؟ ما اقدر اصور. الرقم؟ اي. يم الرقم. يم الرقم. خلينا نتفاجئ. صفر. شباب خليه براحته، لا تدعمه. شوي شوي. السلام عليكم، بس دقيقة. أنتم تشاهدون موقع المجمع العراقي في أمريكا وكندا. السلام عليكم. غالي حبيبي، طبعا عذرنا احنا. لا عادي عادي، مش عادي. لا والله طبيعي. طبعا احنا اسفين يعني وقفناك، اكيد رايح على شغلك. لا عادي، رايح القلب. انا هاي السيارة شايفها بس مو من هيوستن. ما بس مو من هيوستن، يعني هاي وين راح اكتب؟ انت قريب، يعني قريب دالاس. قدم المايك. من دالاس. ايه من دالاس. ايوه اكثر شيء اول شيء. لا اخذ راحتك عادي عادي، يعني من بغداد. انا بشوف عراق بغداد. وهذا اللي طبعا احنا لسه ما عرفنا اسمك. انا عمار الكرلاوي. هاي شنو هاي السيارة، يعني شنو شكلها؟ هذاك وجه على البنيد، المفروض اسوي وجه تنين، بس اشوف الشرطة مرة وقفوني فقال لي هذا شنو، ال devil شيطان؟ قلت خله صبغة، ما لي خلق هالسوالف هذه. معاي بعد صارت هي كلمة الله وين ما تحطها تهي رحمه. هي شنو السيارة؟ هاي نيسان اكستيرا. هذا وجه التنين؟ هذا وجه التنين، هاي العيون، هذا عفوا السنون مالتها. بعدين هي هاي هواي اشتغلت بيها. لو تلاحظ هاي احنا نقول عليها فطور بالعراقي. كانت قبل غير لون وغيرتها، بعدين شو سبحان الله هي صارت هيك. فاكو بعض العالم دا يسالون عبالهم يعني سويتها عن قصد اني هيك، بس لا والله هي طلعت هيك، يعني من الله طلعت. وين رحت بها هاي السيارة؟ اي دولة، اي وين، اي state؟ والله ما طلعت بها دول، بس بالولايات المتحدة. والله رحت بها تقريبا 38 ولاية. نيويورك، نيوجيرسي، ماساتشوستس، هواي ولايات، يعني ما خلت ال West Coast هواي ولايات مشينا بيها. حلو والله حلوة. بس عشت ايدك، يعني ترى يعني شيء خاصة الرسم اللي عليها الموجود هذا هو صراحة اللي شيء من طيف شكل حلو، فال design غير يعني. ممنون لك ممنون. شنو وضع الشرطة وياك هنا يعني بالولاية؟ هل انت ماخذ راحتك بالسياقة، السيارة حد يضايقك، يسوي لك اي، يسببوا لك اي مخالفات، اي يعطوك اي ticket، مضايقات، يعني شنو يعني؟ لا ما طبيعي، بس مرات يوقفون مثلا يسألني على السيارة، شلون سويتها؟ ليش سويتها؟ شنو الفكرة؟ هاي شنو الأحرف أو الأشكال ما يعرفوها، فقلت لهم هاي بالعربي، اللغة العربية، هذه عراق، هذه بغداد. بعضهم يحبها، بعضهم يعني تعرف العالم مو سوا. فيسألون عن هاي بابلون. بعضهم ما يعرفون شنو بابلون، بعضهم رأسا يعرف إنه هاي العراق شو اسمه الحضارة البابلية والغيرة. بس مضايقات من الشرطة صراحة ما صارت لأنه بسبب إنه هم سووها، لا صارت أغلاط من عندي، فيوقفوني بسبب أغلاط من عندي، وبعدين يظلون يسألون. معظمهم يقول لي روح بدون ticket بدون هذا، اي معظمهم. حلو. لا ما عندي، ما عندي تقريبا، لا. بالنسبة للسيارة يعني لما تستخدمها برا السوق بالمنطقة ولا تروح أي مكان ثاني، شنو اراء الناس لما يشوفون هاي السياره؟ والله الاراء مختلفه، بس معظمهم يقولوا لي سيارة حلوه. بعضهم يريدون ياخذون صور، بعضهم خصوصا الاطفال، اذا تلاحظ الطفل هذا الحلو. اكو اطفال، اكو العالم، اكو بعضهم حتى يصعدون بيها. بعضهم يهز راسه، ما عاجبه، شنو هالاخبال هذا؟ بعضهم cool truck، يعني whatever. بس عموما العالم thumbs up. Okay، بالنسبة هسه لل State Department، بخصوص ال inspection مالتك السنوي، يعني هل يحاسبوك عليه؟ هل عندهم مثلا يعني ملاحظات؟ يعني مثلا يقول لك روح بدل هاي، شنو مثلا بدنا نشوف احنا هسه بيبان ماكو، فيقول لك يعني روح شد بيبان او كذا، او شو يقول لك بالضبط؟ لا، على البيبان ما يحجون، بس بعض المرات اكو اشياء ما اقدر ادخل بها بتفاصيل، لحد الان ما اتذكرها. اي، يعارضون عليها، فصارت عندي خبره بها، من اروح state inspection اسوي الامور هذه اللي طالبيها من عندي، واروح الولاية او ال State Department او whatever يسموها، تمشي، يعني مشي اياها وتصير قانونيه. طبعا احنا من نشوف السياره، يعني نشوف هذا ال tire مال عبالك DOD، فال tire مالتك لي فوق، يعني مبين انت تستعملها off road وسفاري وكذا، صح ولا رايح بيها سفاري مكانات هنا؟ اروح لاوكلاهوما، اروح لهواي ولايات اللي بيها off road وسفاري وغيرها، camping، يعني حلوة حلوة بالسفاري وادائها كلش كلش حلو. زين، ابعد ولاية انت واصلها؟ ابعد ولاية واصلها نيويورك، نيويورك. انت من دالاس؟ انا جاي من دالاس، انا عايش بدالاس. يعني ايش قد تتوقع المسافة من دالاس؟ والله تاخذ لها 3 ايام، 3 ايام، اذا اجرها جره واحدة تاخذ لها 19 ساعه. وانت وحدك لو وياك احد ساعدك بهاي الرحلة مال نيويورك؟ والله بهاي الرحلة مال نيويورك اكو hijack وياي، واحد شفته على اساس يساعدني بالسياقه، صعدته، طلع استرالي. الاستراليين ال steering على اليمنى مو على اليسرى. فسالته: يابا، دبرها السوق؟ قال: اجرب. اعطيته 10 دقائق، ما دبرها. تالي هو لف راسه ونام وانا ظليت اسوق. حبيبي، انا اشكرك قلبي. تؤمر امر. والله ويعني نكرر اسفنا، والله العظيم قلت لك احنا لو ما انت عراقي وانا خلاص. عراق بغداد، يعني قلت له صاحبي السيارة، قلت له خلينا نوقفه ما دام شايلين كاميرا ودنا، احنا يعني مجمع شايلين، بالمناسبة احنا عندنا مجمع، يعني عندنا group على الفيسبوك، فتسمح لنا نبث هذا يا اللقاء؟ group؟ المجمع العراقي في امريكا وكندا. هاي شاكر شاكر. إيه. لا، حلوه، خوش مواضيع. فاحنا انا تؤمر. واحد من الادمنيات. ولا يهمك، عندك approve permission to. إيه. واحنا دائما كاميراتنا ويانا ومايكاتنا ونختار، يعني عن نشوف حلو، ليش لا؟ إيه، ليش؟ نسجل، شوف شوف شوف. هاي المرة لا، صدق يعني لفيت. خدمتك. حبيب أنا. قلبي، انا اشكرك. كل عام وانتم بخير مرة ثانيه. وانت بالف خير، عيوني حبيبي، شكرا. هلا حبيبي.